السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيزاتي أعزائي، مرحبا بكم معايا في وصفة جديدة من وصفات مطبخ وأفكار أم لمياء. اليوم جبت لكم كيفية تحضير حلوى تقليدية يحبوها بزاف الكبار وصغار، وهي حاضرة معنا في الأفراح والأعراس وفي الأعياد. هي حلوى المقروض. تبعوني وشوفوا معايا مراحل التحضير، وعلى بركة الله نبداو. اول شي راني درت علبة مارغرين فارغة توزن 250 غرام، درت بها 3 كيلات دقيق يكون رطب او متوسط، درت معاهم مغرف صغيرة ملح، وجبت علبة مارغرين توزن 250 غرام يعني نفس الوزن، نحيت منها مغرف كبيرة مارغرين وعوضتها بزيت نباتي، ونفرغ المارغرين والزيت اللي عندي مع الدقيق ونبدا نبسس فيه، نحكو مليح بين يديا حتى يتلبسوا كامل حبيبات الدقيق باليدام. ملاحظة، قد ما تبسي او تحكي الدقيق بين يديك قد ما ينجح معاك هذا المقروض. بعد ما كملت التبساس تاع الدقيق نتاعي غطيته وخليته يرتاح حتى يتشرب هذاك ليدام. بعد ما تشرب الدقيق نتاعي ليدام اللي فيه كما راكم تشوفوا، انا خليته الغدوه من داك، وإلا كنتم مزروبين وما عندكمش الوقت تقدروا بعد ساعه او ساعتين تبلوه وتبداو تخدموا فيه. هنا راني درت خليط بين الماء وماء الزهر وبليت به الدقيق نتاعي حتى تحصلت على عجينه تكون لينه يعني شوي جاريه، نلمها غير بصباعي بلا ما نعجنها، نغطيها ونخليها ترتاح على الأقل ساعة باش تتشرب الماء اللي فيها. في هذا الوقت نروحو نحضروا عجين التمر اللي رايحين نحشيو به المقروض نتاعنا. هنا عندي نصف كيلوغرام من عجين التمر أو الغرس، درت فيها حوالي ربع مغارف كبار من ماء الزهر، نعجنو مليح حتى يدخل فيه ماء الزهر، وبعدها نضيف له مغرف كبيرة من الزبدة أو المارغرين ونعجنه حتى يرجع معنا لين وطري. وباش ينجح معنا المقروض ويكون بنين لازم نخيروا عجين التمر يكون من نوعية جيدة. بعد ما عجنت مليح عجين التمر نتاعي ودخلت فيه ماء الزهر مع الزبدة اللي ضفتها له، نقسم الكمية اللي عندي على 5 ونديرهم كويرات كما راكم تشوفوا. التمر نتاعي راه رجع لين وسهل تشكيله. نخليه بجهة ونروحوا للعجينة نتاعنا اللي كانت تشربت كما راكم تشوفوا. راني شفتها راهي مليحة، ما نزيد لهاش الماء، لو كان لقيتها ناشفة نقدر نزيد لها شوية ماء. نقسمها على 5 ونكورهم كما راكم تشوفوا، ونبدا نخدم في المقروض نتاعي. انا هنا حبيت نصور لكم العمليه كامله يعني بلا ما نقطع التصوير. جبت العجينه نتاعي اللي كنت كورتها ونشكلها حربوش على طاوله العمل كما راكم تشوفوا. نعمل في الوسط مكان لعجين التمر، نجيب الكويره اللي درتها بعجين التمر نعملها حربوش كما راكم تشوفوا. هنا لقيت الكمية كبيرة نقصت منها شوية، الصورة راهي واضحة. وندير عجين التمر داخل العجينة نتاعي ونغلق عليها بصباعي باش ما تحلش معايا، ونضغط غير بصباعي على العجينة باش ما يبقاش الهواء داخل بين عجين التمر والعجينة اللي عندي. كما راكم تشوفوا العملية راهي واضحة
نبقى نشكل في العجينة نتاعي ونضغط من داك باش ما يبقاوليش الفراغات كما قلت لكم لداخل. ونجيب الطابع نتاعي ونشكل به او نطبع به العجينة. هنا صبته شوية غليظ، حبيت نزيد نرقو شوية، ما نحبش المقرود نتاعي يجي معجن لداخل. كيما راكم تشوفوا راني نشرح مع الصورة، راهي واضحة والعملية او الطريقة راهي سهلة. ندير الطابع نتاعي على العجينة ونضغط ونسقم الطراف كيما راكم تشوفوا هنا. نضغط مليح بالطابع باش يتشكل معايا شكل الطابع على العجين كيما راهو واضح في الصورة. ونبدأ نقطع كيما كامل تعرفوا فوق خط الفاصل بين كل حبتين. نبدأ ندير حبات المقرود نتاعي في السنيوة، وحبيت نوري لكم الطريقة، يعني نديرو جهة عجين التمر تجي في الجهة اللي جاي فيها عجين التمر، يعني ما نديروش جهة العجينة في عجين التمر، هكذا وقت الطياب تخسر معنا الحلوى او يخسر معنا المقرود. بعد ما كملت السنيوة تاعي كيما راهو واضح، نديرو في الفور يطيب، كي نشوفو يتحمر من تحت نطفي عليه ونشعل عليه من الفوق، ياخد تحميرة، ياخد اللون الذهبي، يعني ما نخلوش يتحمر بزيادة كيما راكم تشوفوا. ونبدأ نعسلو. حبيت نوري لكم إذا كان المقرود نتاعك سخون عسليه في العسيلة تكون باردة، والعكس صحيح، إذا كان المقرود تاعك بارد سخني شوية عسل وديري فيها المقرود نتاعك يتعسل. حبيت نقول لكم باللي راني تحصلت على مقرود هش يدوب في الفم بالصحة والهنا إن شاء الله. اللي دخلوا جدد معايا نقول لكم مرحبا بكم معايا في قناتي، ما تنساوش الاشتراك والاعجاب، شغلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. متابعيا نقول لكم شكرا على المتابعة، على التعليقات المشجعة الجميلة. في الاخير حبيت نقسم معاكم حبة مقرود باش تشوفوا تبسسها وتشوفوها كيف جاية من داخل. جربوها وبالصحة والهنا إن شاء الله على قلوبكم. للفيديو الجاي مع وصفة جديدة، نخليكم في رعاية الله وحفظه، إلى اللقاء.